جمال اننا البارح يعني شفنا يعني الدولة ديال الكابرانات يوم امس خارجين كيحتفلوا بالكلاكسونات، عاش المنتخب جنوب افريقي الشقيق. اي شد روحك مليح، عاش هادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهدوا كيف قام هذا الرجل المغربي بإحراج إعلام المخزن بعد أن سأله عن احتفال الجزائر بهزيمة المغرب، فقال له: نحن من بدأ بالاحتفال، وكما تدين تدان. لنشاهد الفيديو. شوف كما تدين. واش هذه خاوه خاوه؟ وشوف حنا اللي بدينا، انا باش نكون صريح، حنا اللي بدينا الاخوان الكرام، قوسنا عليهم في الماتش ديالهم مع ديك الفرقة موريتانيا. شوف، ولكن حتى موريتانيا دولة عربية، دولة عربية. ايوا. ما كاينش الانسان كان يكون محايد، الانسان يتفرج مع الرابحة. انا مع الرابحة، لا. ما مع الخاسر، لا. مع الرابحة. اما قرب شكون؟ اما قرب لك انت بحال. لا اما قرب، واش موريتانيا والجزائر؟ هادو مسلمين وهادو مسلمين. لا اما قرب لك من ناحية المسافة. الاخوة قسنعتيني كيقول لك وجعلناكم شعوب وقبل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم. راه الميزان بالتقوى، ماشي بهذا الموريتاني ولا هذا الجزائري ولا هذا مغربي. حنا هادو موريتانيين مسلمين كيوحدوا الله، ومغاربه مسلمين كيوحدوا الله، والجزائري مسلمين كيوحدوا الله. سمعتيني كيقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. حنا لا للتفرقه. عاش هادي. شوف كما تدين. واش هذه خاوه خاوه؟ وشوف حنا اللي بدينا.